أبنائي وبناتي طلبة وطالبات الصف الثالث الإعدادي. النهارده هحل معاكم إن شاء الله محافظة الجيزة مادة الجبر. امتحان محافظة الجيزة مادة الجبر. أول مسألة بتقول إذا كان ن أس س زائد 1 بيساوي 81 فإن 2 س بيساوي. طيب احنا عندنا قبل كده في قاعدة كنا بنقول لما الأساس بيساوي الأساس يبقى الأس بيساوي الأس. طب احنا هنا عايزين الأساس يساوي الأساس، يبقى ال 81 دي لازم نخليها 3 أس حاجة. نجيب الآلة الحاسبة ونجرب نشوف 3 أس إيه يدينا 81. طيب هنلاقي 3 أس 4 هي ب 81. يبقى 3 أس س زائد 1 بتساوي 3 أس 4. يعني أدي الأساس بيساوي الأساس يبقى الأس بيساوي الأس. يبقى س زائد 1 بتساوي 4. يبقى س بتساوي 4 ناقص 1 بناخد واحد الناحية التانية بعكس الإشارة. يبقى س بتساوي 4 ناقص 1 يبقى س بتساوي 3. طب هو عايز 2 س، يبقى 2 س بتساوي 2 في 3 بتساوي 6. يبقى اختيار ب 6 هو ده إجابة السؤال رقم 1. طيب مسألة رقم 2 أو سؤال رقم 2 بيقول إذا كانت ن س بتساوي 2 فنون س ونون س في ص بتساوي 6 فإن ن س أس 2 بتساوي. طيب هنا ناخد الأول ن س في ص بتساوي 6. دي عبارة عن إيه؟ عبارة عن ن س في ن ص بتساوي 6. طب أنا عندي ن س موجودة هي ب2، أعوض بقى عن ن س هنا، يبقى بالتعويض عن ن س يبقى 2 في ن ص بتساوي 6. يبقى ن ص بتساوي 6 على 2، بناخد 2 الناحية التانية بعكس الإشارة. يبقى ن ص بتساوي 6 على 2، يبقى ن ص بتساوي 3. طب هو عايز ايه؟ هو عايز مننا ن ص أس 2 أو ن ص تربيع. يبقى ن ص تربيع بتساوي 3 أس 2 بتساوي 9. يبقى عندنا الإجابة هي الاختيار رقم ب 9. نشوف المسألة رقم 3 بتقول إذا كان س تربيع بيساوي 4 أو س أس 2 بتساوي 4 فإن القيمة المطلقة س بتساوي. طيب احنا عارفين القيمة المطلقة دايما بتدي رقم موجب. طب نشوف الأول س تربيع أس 2 بتساوي 4 دي نحلها الأول. نقول س يعني هي بتساوي س بتساوي جذر 4. طيب يعني س بتساوي زائد أو ناقص 2، يعني جذر 4 دي عبارة عن إيه؟ 2 في 2 أو ناقص 2 في 2، فهي زائد أو ناقص 2. طب احنا القيمة المطلقة لازم تطلع موجب، يبقى الحل عندي هيبقى إيه؟ 2 بس. يبقى الإجابة هي ب 2. طب مسألة رقم 3 بتقول مسألة رقم 4 بتقول إذا كانت س ص في ص بتساوي 7 فإن ص بتساوي. طيب أو ص علاقة هنا عايزين العلاقة بتاعتها أو التغير بتاعها عبارة عايزين نعرفه يطلع إيه. طب احنا عارفين إن في حاجة اسمها علاقة طردية وعلاقة عكسية، أو تغير طردي وتغير عكسي. ماشي. العلاقة الطردية بتبقى ص بتساوي م س. م ده بيبقى اللي هو قيمة ثابتة أو رقم يعني ثابت. ماشي. طيب أو ص س نجيبها الناحية التانية، ص على س بتساوي م. طب كل علاقة عكسية أو تغير عكسي يبقى ص بتساوي م على س. ماشي. أو هنا ص في س بتساوي م. طب احنا هنا العلاقة دي لو احنا جبنا س ص بتساوي 7 معناها ان الص بتساوي 7 على س. س بتروح الناحية التانية ايه بعكس الإشارة بتاعتها أو بعكس العلامة بتاعتها. ماشي. طب المنظر ده كان ايه؟ كان ص بتساوي ايه؟ 7 في 1 على س. و7 دي كأنها هي الميم. الله، يعني ص بتساوي يعني هي المنظر ده، شايفينها اهي المنظر ده. يبقى العلاقة دي عكسية، أو هي ايه؟ ص بتساوي 1 على س في م، يعني ص هنا بتساوي ايه؟ أو العلاقة بتاعت ص هنا ايه؟ علاقة عكسية، يعني هي ص العلاقة بتاعتها 1 على س. 1 على س إنها علاقة عكسية، اللي هي يعني هي شكلها زي المنظر ده. اوكي، او زي المنظر ده س ص بتساوي م اهي، س ص بتساوي 7. يبقى دي هنا ايه؟ علاقة عكسية، يعني ص بتساوي 1 على س. ماشي. طب نشوف مسألة رقم 5. مسألة رقم 5 تقول إذا كانت س ناقص ص بتساوي 5 فإن 6 س زائد 6 ص بتساوي، أو 6 س ناقص 6 ص بتساوي إيه؟ طيب الأول إحنا عندنا هنا 6 س ناقص 6 ص دي شكلها كده مش طبيعي، يعني حاسس كده في إيه؟ الستة عامل مشترك. هناخد 6 عامل مشترك يبقى 6 هفتح قوس يفضل مين؟ الس ناقص ص. 6 في س ناقص ص. الله، طب ما س ناقص ص اهي مديهالي ايه؟ 5. طب هنعوض بقى على طول، يبقى ايه؟ معناها ان 6 في 5 تساوي 30. يعني المنظر ده الاخر هيديني كام؟ 30. يبقى الاختيار رقم أ ب 30. طب نشوف مسألة 2 مسألة 6. أدق مقاييس التشتت. احنا عندنا في حاجة اسمها أدق مقاييس التشتت وفي أبسط مقاييس التشتت. أدق مقاييس التشتت هو الانحراف المعياري، وأبسط مقياس التشتت هو المدى. هو هنا مديني مين؟
اهو الانحراف المعياري، وهو فعلا ايه ادق من قياس التشدد. سيبك بقى الكلام اللي هنا الباقي دوت هو ايه المفروض الانحراف المعياري. المفروض دي الحاجات دي احنا ايه يعني زي حافظينها او حاجات يعني مسلمات في المنهج. ماشي اوكي. طيب هنا هنيجي على المسألة 2 ألف، بتقول إذا كانت س بتساوي ناقص 1 و0 و1 و2 و3، وص بتساوي 0 و1 و4 و6 و9، وكانت عين علاقة من س إلى ص حيث ألف عين ب تعني أن ألف باور 2 أو ألف أس 2 ألف تربيع بتساوي ب، لكل ألف تنتمي س وب تنتمي ص. طب إيه الكلام بقى ده؟ هو بس عايز من الكلام ده إيه؟ اكتب بيان عين ومثلها مخطط سهمي. بيان عين ده بنعمله إزاي؟ هو بيقول لي إن العلاقة ألف تربيع بتساوي ب. طيب يعني معناها إن كل عنصر من س هيبقى إيه قبله من ص يعني هو بقى أس 2. ماشي، يعني هنا أو العنصر بتاع س هيبقى بيمثل لي إيه الب بتاعته التربيع. أوكي، يعني أصلا أدي هنا من س سالب 1 سالب 1. طب سالب 1 أس 2 بكام؟ بواحد. سالب 1 صاحب 1. ماشي. طيب طب هنا والصفر 0 أس 2 بتساوي 0. طب والواحد 1 أس 2 بتساوي 1. ماشي، ادي عندي هنا ايه الب عبارة عن ايه؟ عبارة عن ألف تربيع. ادي ألف والب بالنسبة لي هي ايه؟ ألف تربيع. طيب هنا طب واخد الاثنين عنها الاثنين، يبقى الب بتاعتها ايه؟ 2 أس ايه؟ 2 يعني ب4. ماشي، والتلاتة تبقى ايه؟ الب بتاعتها 3 أس 2 ب9. هنلاحظ احنا اصلا كل واحد لازم واحنا بنحط الجزء الثاني اللي هو الب بتاعتنا هي بتتاخد من الصاد. الله بقى الواحد فعلا موجوده في الصاد، والصفر موجوده في الصاد، والواحد التانية موجوده في الصاد، والاربعه موجوده في الصاد، والتسعه موجوده في الصاد. احنا يبقى كده احنا ايه ماشيين صح. طيب يبقى ادي ايه هو دي بيان عين اللي هو عايزه. ماشي. طب وعايز بيبقى سلسله بمخطط سهمي. طبعا هنحط هنا نفرد عناصر السين وعناصر الصاد المخطط السهمي. ادي عناصر السين اهي، ودي عناصر الصاد. طبعا ادي اول واحده سالب 1 و1، ودي 0 و0، ودي 1 و1، ودي 2 و4، ودي 3 وايه و9. ماشي، ادي بسميها بخطط السهمي. ماشي. طب بيقول لي بقى اثبت ان عين داله من س الى ص ثم اوجد المدى. هي عين داله من س الى ص ليه بقى؟ لان كل عنصر في س خرج مره واحده كمسقط اول في بيان عين. ادي بيان عين اهو، ادي كل عنصر في س اهو خرج ايه مره واحده، مكررش. شايفين؟ مره واحده كل دي عناصر س خرجت مره واحده. اوكي ماشي، هي فعلا في ايه وهي المسقط الاول في ايه في بيان ايه عين. اوكي، يبقى كده فعلا عين داله من س لص. ماشي. طب انا عايز بقى المدى بتاعها. المدى بتاعها هو ايه؟ هو كل الموجود في ايه في الطرف التاني ده اللي هو كل ايه كل عنصر خرج من الصاد. ماشي، هو ده بيبقى المدى بتاعنا اللي هي بقى ايه اللي هي الصفر. طبعا الواحد في الواحد مرتين فبيتكررش، هي الصفر اهي والواحد والاربعه والتسعه اهو. 0 و1 و4 ممكن حتى بجيبها مع الشكل هنا اهو. كل اللي وصل له سهم الصفر والواحد والاربعه والتسعه. طبعا الستة ما وصلهاش سهم فالستة مش في المدى. ادي كده حل مسألة رقم 4. طيب سوري اسفة جدا، مسألة رقم 2 ألف. طيب نشوف مسألة رقم 2 ب. بتقول إذا كانت ألف وب وج كميات متناسبة أثبت أن ألف ج على ب د بتساوي ألف ناقص ج على ب ناقص د الكل تربيع. طيب يعني ايه كلمة متناسبة؟ يعني ألف على ب بتساوي ج على د بتساوي مقدار ثابت اللي هو م. ماشي. طب هنا من الشكل ده اللي احنا طلعناه عشان من الموضوع اللي هو كميات متناسبة دوت كده نستنتج ان ايه ان د ان ج بتساوي اهي ج بتساوي د م صح، وان الألف بتساوي ب م صح كده. هنعوض بقى عن الجيم وعن الألف في كل طرف. نيجي في الطرف الأيمن بيقول ايه ألف ج على ب د. ألف ج على ب د هنعوض على الألف عبارة عن ايه ب م، والجيم هنعوض عنها في د م يبقى ب م في د م. طبعا الب د ايه ملهمش ايه حاجه نبي اعوض بيهم، سيبهم زي ما هم خلاص. هنا عشان دي عمليه ضربيه ضربه طبعا. ماشي اوكي، فهنلاقي هنا الب راحت مع الب والد راحت مع الد، يفضل لي مين م في م يعني م تربيع. ادي الطرف الايمن. ماشي، نشوف بقى الطرف الايسر عشان نشوف بيساوي بعض ولا لا. نعوض فيه بيقول لي ايه هنعوض بقى في الف ناقص ج على ب ناقص د كل تربيع. انا عندي الالف والجيم نعوض عنها الالف ب م
وناقص الجيم بدال ميم، والب ناقص د زي ما هي، والكل ايه تربيع. طيب عندنا في هنا ايه حاسين في الميم هنا عن المشترك، ناخدها بره، يفضل بين القوسين ب ناقص د خلاص، وهنا على ب ناقص د الكل تربيع. طبعا الب ناقص د بتروح مع الب ناقص د اهي مع بعضها ماشي، يفضل مين ميم تربيع، وكده ايه الطرف الايمن بيساوي الطرف الايسر ماشي كده. يلا نشوف معانا المسألة رقم 3 ألف. بتقول إذا كان الصاد علاقة طردية مع س، وكانت صاد بيساوي 14 عندما س بيساوي 42، اوجد العلاقة بين س وصاد وقيمة صاد عندما س تساوي 60. طب هو يقول لي صاد علاقة طردية مع س، يعني قلنا ايه طردية يعني ايه؟ ادي منظر علاقة طردية ان صاد بتساوي م س. طيب نعوض بقى عن الصاد والسين مديها لي عشان نجيب الميم اللي هي شكل العلاقة ماشي. مديني السين ب 14، الصاد ب 14، يبقى 14 بتساوي م، والسين هي 42 في 42، يبقى الميم بتساوي 14 على 42. 42 الناحيه الثانيه بعكس الايه؟ عكس العلامه. 14 على 42 هنشوف على الاله هتطلع ايه؟ 1 على 3، يبقى الميم 1 3 على 1 على 3، يبقى العلاقه من صاد وسين، صاد بتساوي تلت س ماشي. طيب هو بقى عايز ايه؟ عايز كمان قيمه صاد عندما س بتساوي 60. هناخد بقى العلاقه دي نعوض بيها ايه؟ عن صاد ماشي، عن س قصدي. صاد بتساوي تلت في 60، يبقى صاد بتساوي كام؟ 20 كده ماشي. طيب نشوف المسألة رقم 3 ب. بتقول مثل بيانيا منحنى الدالة حيث د س بيساوي 4 ناقص س تربيع، متخذا س تنتمي للفترة المقفولة ناقص 3 و3. ومن الرسم استنتج رأس المنحنى والقيمة العظمى للدالة ومعادلة محور تماثل. طب نشوف ايه بقى الكلام دوت. الأول نشوف كان المثل المريان منحنى الدالة نمثله بيانيا، ومديني فترة أعوض في حدودها. أي الفترة عندي هنا هنحط طبعا الجدول اللي هو البياني دوت بتاع الرسم البياني ماشي. عندي السين اهي، بحط مفردات السين وهطلع ايه الصاد من الايه من المعادله. ادي السين اهي بالفتره المقفوله اهي من ناقص 3 و3، يعني ايه؟ يعني السين بناقص 3 وناقص 2 وناقص 1 وصفر وواحد و2 و3، هنحطهم هنا طبعا ونطلع منهم الصاد من المعادله اللي مديها لي. او هنعوض عن د س الاول بايه؟ ادي ناقص 3 دي نعوض عنها في المعادله اللي هي كام؟ اللي هي 4 ناقص س تربيع ماشي. هنعوض عن السين يبقى 4 ناقص 3 كل تربيع، يعني 4 ناقص 9 يعني بناقص 5 ماشي. يبقى هنا ناقص 3 ايه الصاد بتاعتها ايه؟ ناقص 5. طب نعوض عن مرة السين بناقص 2، طيب يعني 4 ناقص 2 لكل تربيع، يعني 4 ناقص 4 يعني 0، يبقى لما يكون س ناقص 2 يبقى الصاد تبقى ب0. طيب نعوض عن د ناقص 1 بكام؟ ب3 ماشي، يعني 4 ناقص قصدي ناقص 1 ماشي. هنقعد على السين هنا بناقص 1، دي 4 ناقص 1 كل تربيع، يعني 4 ناقص 1 بيساوي 3، يبقى لما يكون س بداية ناقص 1 يبقى الايه؟ الصاد ب3. طب نعوض عن السين ب0، طيب ده الصفر بتساوي 4 ناقص 0 كل تربيع، يعني 4 يعني يساوي 4 ماشي. يعني لما السين تكون ب0 يبقى الصاد ايه؟ ب4. طيب د 1 نعوض عن يعني السين ب1، 4 ناقص 1 كل تربيع يعني بتساوي 4 ناقص يعني بتساوي 3 سوري، يعني 4 ناقص 1 ب3، يبقى لما يكون س ب1 الصاد ب3. طب لما يكون السين ب2 يبقى 4 ناقص 2 كل تربيع يعني 4 ناقص 4 يعني 0، يعني يكون السين ب2 يبقى الصاد ب0. طب لما يكون السين ب3 يبقى 4 ناقص 3 كل تربيع يعني 4 ناقص 9 يبقى ايه؟ الصاد بايه؟ ناقص 5، يعني يكون السين ب3 الصاد هيكون بناقص 5 ماشي. كل كده انا ممكن تعمل على الكالكوليتر بطريقه طبعا هبقى اشرحها لكم بعد كده في فيديو لوحده ماشي. بس هنا الموضوع مش محتاج كالكوليتر، يعني هي بس يعني المعادله بسيطه جدا، يعني هنعوض فيها مش تاخد مننا وقت في الامتحان ان شاء الله ماشي. المهم كده عرفنا كل قيم صاد خلاص، نقدر بقى نرسم المنحنى. وعايز ايه المفروض نقول الحين ايه؟ عايز عملنا البياني عملنا الجدول، فهن ايه؟ هنرسمه بيانيا ماشي. هنحط طبعا السين والصاد زي ما احنا مش عاوزين شكل اللي هو اسم البياني الخط الاعداد ماشي. السين طبعا هنا الجزء الموجب والجزء السالب، والصاد الجزء الموجب والجزء السالب. طبعا هنعوض هنا، ادي هنا ناقص 3 وناقص 5، ادي ناقص 3 ماشي، في ناقص 3 اهي في السين اوكي، ناقص 3 وناقص 5 دي اول نقطه عندي اهي ماشي. وبعدين ناقص 2 وصفر اهي، ناقص 2 وصفر ادي نقطه، وبعدين ناقص 1 و3 اهي، بعد كده ناقص 1 و3 اهي النقطه دي،
وبعدين 0 و4 دي 0 و4، وبعدين ايه 1 و3 دي 1 و3، وبعدين 2 و0 اهي 2 و0 اهي، وبعدين اخر نقطة عندي 3 اهي 3 وناقص 5. ماشي، وانا ايه نرسم المنحنى. اوكي، طبعا هلاقي المنحنى ايه واخد شكل 8، يعني القيمة هنا تبقى ايه قيمة عظمى، لو واخد شكل 7 تبقى ايه قيمة صغرى. ماشي، طيب هو عايزين نمثلها المنحنى بيانيا. ماشي، طيب هو عايز ايه؟ عايز ايه؟ الرسمة استنتج راس المنحنى. راس المنحنى مين؟ اهي 0 و4، شايفين اهي راس المنحنى هي 0 و4، النقطة 0 و4. اوكي، طيب هو عايز القيمة العظمى للدالة. حتى بص اهو يأكد لي كلام ان احنا ماشيين صح. القيمة العظمى نقول شكل 8 اهو. القيمة العظمى للدالة ماشي المنحنى هي ايه؟ الأربعة اهي، دي القيمة العظمى. ماشي خلاص. طيب معادلة محور التماثل، معادلة محور التماثل هي السين. السين بتساوي 0، مش هيساوي 4 اللي هي الجزء ده هو اسمه معادلة روح التوازن، من السين ب0 والقيمة العظمى 4، السين ب0 والقيمة العظمى ب4. ماشي كده. طيب نشوف المسألة اللي بعدها. مسألة 4 ألف بتقول إذا كانت د س بتساوي س ناقص 6 وكان تلت د ألف بيساوي ناقص 2. اوكي، اوجد قيمة ألف. طب أنا عندي هنا د ألف، تلت د ألف بيساوي ناقص 2. نستغل المعادلة دي ونفلترها شوية، يعني نجيب منها الألف. د ألف بتساوي ايه؟ ناقص 2، وناخد التلت الناحية التانية تبقى ايه؟ تحول ايه؟ في 3، فعكس العلامة بعد كده على تبقى ايه؟ في، يعني د الألف بتساوي ناقص 6. طب بقى نعوض بقى د الألف ناقص 6، نبدأ بقى نعوض ايه في المعادلة اللي مديها لي اهي. مش قولي د س بيساوي س ناقص 6، ناخد بقى ايه ناقص 6 دي نعوض بيها ايه عن قيمة السين. ايه ده؟ د ألف كأنها د س بتساوي اللي هي ناخد بقى د س يبقى د الألف بتساوي ألف ناقص 6. ماشي كده، يعني غيرنا الرمز للحكاية كده. فهنا قلنا د الألف بناقص 6، يبقى نحط مكان د الألف ناقص 6 بتساوي ألف ناقص 6. يبقى الألف بتساوي ايه؟ 6 زائد 6 ناقص 6، وناخد ناقص 6 الناحية التانية تبقى زائد 6، يساوي ايه؟ هتساوي 0. يبقى ألف بتساوي 0. ماشي كده خلاص جبنا قيمة ألف. طب نشوف مسألة رقم 4 ب بتقول إذا كانت ألف بتساوي 3. اوكي، 5 ألف بتساوي 3 ب، اوجد قيمة 7 ألف زائد 9 ب على 4 ألف زائد 2 ب. طيب 5 ألف تساوي 3 ب، يعني معناها ألف على ب بتساوي 3 على 5. ماشي، ألف على ب بتساوي 3 على 5، يعني ألف بتساوي 3 والب بتساوي 5. طب خلاص بسيطة جدا، هعوض بقى عن ألف والب في ايه؟ في القيمة اللي هو مديها لي، اللي بقدر مديهولي دوت. يبقى 7 في ألف يعني 7 في 3 زائد 9 في 5 عشان ب 5 على 4 في 3 زائد 2 في 5، يعني 21 زائد 45 على 12 زائد 10، يعني 66 على 22 يبقى فيها 3، يبقى ألف ب3. ماشي كده. نشوف مسألة 5 ألف بتقول إذا كان س ناقص 1 و11 بيساوي 8 و9 صاد 3، ده اسمه زوج مرتب. طبعا لما يكون زيت مرتب بيساوي زوج مرتب، معناها ان السين هنا بتساوي السين هنا والصاد هنا بتساوي الصاد هنا. نستغل بقى الموضوع ده، يعني معناها ان س ناقص 1 بتساوي 8 كده، نطلع س، يعني س بتساوي 8 زائد 1، ناقص 1 الناحية التانية بعكس الإشارة، يبقى س بتساوي 9. ادي كده جبنا السين. طب صاد كده عندي بقى اللي هو هنا الصاد هنا بتساوي الصاد هنا، يبقى صاد زائد 3 بتساوي 11. ماشي اوكي، يعني الصاد بتساوي 11 ناقص 3 عشان 3 راح الناحيه التانيه بعكس الاشاره، يبقى الصاد بتساوي كام؟ بتساوي 8. ادي عرفنا السين وادي عرفنا الصاد. نعوض بقى في المعادله اللي هو في القيمه اللي هو عايزها. قول لي قيمه، عايز قيمه جذر السين زائد 2 صاد. يبقى بالتعويض يبقى انا عندي السين ب9 والصاد ب8، يبقى 9 جذر 9 زائد 2 في 8 هيساوي جذر 9 زائد 16، و9 زائد 16 ب25، يعني جذر 25 بكام؟ ب5. يبقى القيمة دي بتساوي 5. اوكي كده. شوف بقى آخر مسألة معانا بقى، بيقول لك احسب الانحراف المعياري للقيم الآتية 16 32 56 30 20 قصدي 27. الأول عشان لازم نعمل، عشان نحسب الانحراف المعياري نعمل الجدول دوت اللي هو فيه س وس ناقص س بار وس ناقص س بار كل تربيع. س بار دي اللي هي ايه؟ اللي هي الوسط الحسابي، اللي هي مجموع القيم على عددها. يبقى القيمة مجموعها على عددها كام؟ 5. 1 2 3 4 5. اعملها كالكوليتر تطلع 30 و2 من 10. هجيب نفرد هنا السين، نحط عناصر السين اهي اللي موجودة اهي، وبعدين س ناقص س بار عبارة عن ايه؟
عباره عن السين نفسها دي ناقص ايه السين بره طلعناها، يعني 16 ناقص 30 و2 من 10 يطلع كام على الاله الحاسبه طبعا؟ ناقص 14 و2 من 10. ناخد بين 32 32 ناقص 30 و2 من 10 هتطلع 1 8 من 10. 56 ناقص 30 و2 من 10 تطلع 25 8 من 10 كده يعني. ماشي اوكي. طب ناخد السين ناقص س بار. ماشي. هي عباره عن ايه؟ القيمه اللي طلعناها دي ايه؟ اس 2. هنعمل الاله الحاسبه دي اس 2 ودي اس 2. اوكي. احنا كل اللي يهمنا من الجدول ده هي س ناقص س بار كل تربيع. مجموعهم دول في الاخر ماشي هو اللي يديني الانحراف المعياري. بس بقانون ايه؟ الانحراف المعياري بيساوي اللي هو دوت المصدر بتاعه دوت بيساوي الجذر التربيعي لمجموع س ناقص س بار كل تربيع اللي هو دول اهم على ن على عدد ايه القيم. اوكي. يبقى بيساوي جذر هي ده الحاسبه هنطلع دول خاص جمعناهم 984.8 من 100 وهنا على عدد القيم كام 5. الجذر كله يبقى ايه؟ دي جذرها 31 37 ودي جذرها 2 24. ده على ده هيجي في الاخر ايه 14 و300. يبقى دوت قيمه الانحراف المعياري. وبكده الحمد لله كل ما حليت معاكم محافظه الجيزه كلها، ويا رب كده يعني تكونوا وصلت المعلومات كويس. معلش انا كنت سريعه معاكم شويه، بس اتمنى يكون يعني يكون وصل لكم حل مسائل بشرح بسيط. اتمنى يكون انكم تشتركوا في قناتي وتفعلوا الجرس عشان احل المحافظات اللي بعد كده. شكرا ابنائي وبناتي طلبة طالبات الصف الثالث الاعدادي.